السلام عليكم ورحمة الله. إخوان، حياكم الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو إن شاء الله بخير وسلام. وقيت هذه باش ما درناش شي فيديو، الله المستعان. تنشكر جميع الإخوان اللي كيسولوا علينا. المهم كلشي تيعرف ضغوطات الحياة وال stress وهنا والخدمة، الله المستعان. فالمهم ما كتبناش نديرو شي فيديو، اليوم كتبنا نديرو فيديو، غنديرو ان شاء الله واحد الفيديو وغنشاركوكم واحد المعلومة. عندنا واحد الاودي، انا نوريكم كيتقلبش. هاد المشكلة يا اخوان في هاد الاودي هذا اللي كما قلت لكم ماشي مشكل، هي واحد l'option زايده، ولكن ال client تيصحاب له مشكل. و déjà كان واحد الكراج وقال له بلا عندك المشكل في ال CAN bus. على كل حال نشوفوا بعدا شنو هو وعاد نهضروا ان شاء الله باذن الله. المهم ال client فاش كيكون غادي بالطوموبيل، انا نجرب دابا نرجع لحقاش في الكراج لداخل، ما عنديش مسافة باش نمشي. نرجعو شوية للور، نرجعو شوية للور وغندير بحال مشيت. دابا ال client هو راه غادي بالطوموبيل، OK، باش كيوصل للدار ديالو ولا ديك البلاصة فين وصل، une fois يحل الباب، une fois يحل الباب هكا تتسكت الطوموبيل. ما عرفتش واش بان المشكل، نعاودوها. المهم شوية اللور، une fois يكون غادي راه غادي. انت ما نسكت ما والو، نحل غير الباب، شفت كتسكت الطوموبيل. المهم هذا ماشي مشكل، هذا غير واحد l'option زايده، واخا صراحة كتبان بحال المشكل. normalement هادي كتسمى ديك safety ولا شي بحال هكا ب l'anglais، ما عقلتش عليها. المهم فاش كينزل الانسان، غير une fois نزل كي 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 كت كت كتسكت كيسكت الموتور، كتسد الباب ديالك كتمشي تدخل. كما قلت لكم مشى عند واحد الكراج قال له بلا CAN bus، ولكن هذه ماشي مشكل، هذه غير قضية ديال ال coding. غنجيو واش كيبان هادشي هذا كان مزيان، نجيو غير ال coding، نجيو عندي هاد ال VCDS بالطاليانيه، شي طاليانيه français l'anglais، الله المستعان وصح. المهم غادي نجيو ال calculateur ديال ال confort، cross assist ستير ها هو système confort، système confort، OK. غنجيو لهنايا وغنجيو لل coding، غادي هاد ال F هادي الاخرى ترجع zéro ولا تجي هنايا وتمشي حتى لداك ال bit الاخر كاع. اش تبلوك عاوتاني؟ OK، غنجيو نجيو لل bit الاخر كاع، كاينه هاد ال F هادي تمسح تولي صفر. نرجعو هنايا وغنديرو coding، كاينه قال لي واسمها هذيك codifica accettata، يعني بالطاليانية هي بحال دابا coding تي accepté. دير OK. normalement واش كاين شي سميتو شي erreur؟ حتى erreur ما كاين هنا، صافي هذا هو سميتو. نجربو دابا وتشوفو ان شاء الله باذن الله غادي تكون هاد القضية مشات. رجع هنا هنا، OK، هنا رجعو شوية مشاريع، OK نديرو في ال drive عندنا كود. دابا normalement ها هو راه حلينا الباب، يعني ما سكتاتش الطوموبيل، OK. يعني كما قلت لكم مشكل اللي ماشي مشكل، غير يعني الانسان ما عارفش صح. يعني ما سكتاتش قضية ديال ال coding وصافي. على كل حال واخا صراحة انا تنشوف هادي، المهم حتى les ingénieurs من بعض المرات كيديروا شي حاجة اللي كطرح تساؤلات، هما بحال دابا انا في بلاصتهم ندير هاد ال fonction هادي ولا هاد l'option ماشي مشكل، ولكن مثلا فاش ينزل الانسان، فاش نحل الباب هكذا مثلا، ياك، يسكت مثلا الموتور، يسكت الموتور، ولكن يبقى الطابلو شاعل واحد المده، ويجيني هنا واحد ال message مثلا يقول لك راه l'option كذا كذا راه يعني activée، وتيدوز واحد مثلا واحد دقيقة ولا 2 دقائق عادي يطفى، يعني باش الانسان يعرف بالله سميتو. اما غير هكذا يعني كتحل الباب ويطفى كلشي بلا ما تعطي واحد ال message لصاحب السياره، كتجي شوية comique. المهم، على كل حال نتمنى هذه المعلومة هذه تكون فادت الاخوان ودعيو معنا، والشكر سميتو. دخلوا لل forum ديال Autologique، راه كاين الاستفادة بزاف ما شاء الله. وتحية كبيرة للاخوان ديال ال Autologique والاخوان ديال ال live اللي كنستافدوا منهم الحمد لله بزاف المعلومات. وبارك الله في الجميع، والسلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.